كيف نقدر نسوي مؤثرات صوتية بفري؟ طيب نروح لقسم AI Suite، بعدين Create، وبعدها نفتح AI Voice Generate. داخل هالقسم نروح لجزء المؤثرات الصوتية. هنا نقدر نستخدم MM Audio، أداة تخلي الفيديو صوت، يحط أصوات الفيديو ويضحك على وصفه وكذا. فيه مؤثرات صوتية جاهزة موجودة من قبل، مو سيئة أبدا، جودتها حلوة مرة، تقريبا زي السينما، ويعطونك إياها كذا. كمان يخلونك تسوي مؤثرات مشابهة ومرتبة بعد، محفظة نوع. بعدين نقدر نسوي مؤثرات صوتية بأداتهم، يخلونك تستخدم 3 مؤثرات باليوم. يعني هنا مثلا قلت له الشخص اللي توه طاح على الماء يسوي سبلاش، وأثر السبلاش في الماء يخلي آلاف القطرات تتطاير في كل اتجاه، فلما المستخدم أو الشخص يطيح في الماء تتكون موجات وكذا. شوف كيف يسوي الأصوات، والله إنه خرافي من غيرها. بعضها أقوى، يمكن أقول إنه زايد شوي، بس صراحة يسويها بشكل ممتاز. هذه طريقة إنشاء الأصوات بفري بيك.